هنبوظ. بتشخر اكيد. لا لا مش ممكن، والله كل ما الرجاله بتشخر. صلي على النبي. انا دلوقتي لو بشخر انا هتكسف؟ هي دي حاجه مش ما انت مش عارف انك بتشخر. مين اللي مش يعني عارف؟ وانت راجل نايم عايش وانت في الدنيا نايم. كان واحد قال لي انت بتشخر. ما شفتش في حياتي راجل ما بيشخر. والله يا ستي انت عارف وانا بكتب الاحتمالات دي بس وانت بتشخر قعدت اضحك قوي قوي قوي. عندك نغمه موسيقيه صوتك وانا بشخر ترنيمه موسيقيه. يا سلام. لا هموت واسمعك بتشخر، عمري ما سمعت طبق صوتك بتشخر. تتكلمي بجد؟ انزل سيدها قريب وانا بشخر. والنبي شخيره صغيره. شخيره لا والنبي والله ما بوعد. عشان خاطري. عشان خاطرك ما ايه انت ممثل حمود. طب ده كلام راجل وعلى الهوا مع ناس حلوه قاعد اشخر. حمود والله لو بشخر انت يعني اختي مش هعزها عليك. حمود والنبي حمود والله يعني انت سامع صوتك كروان